عن اليتامى ويسألونك عن اليتامى في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار आज मंजूर खान आप सारी का सारा पता नहीं कहाँ तवज्जो है आपकी आगे पीछे पढ़ रहे हो वल्लाहु यदउ इलल जन्नति वल मग़फ़िरति बिइज़्निहि वयुबय्यिनु आयातिहि लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून